هكذا كان حال الفرقة السيمفونية الوطنية العراقية ما بعد الحرب في عام 2003. بعد انتهاء الحرب بأشهر يقدمون أولى حفلاتهم في العهد الجديد تحت وطأة الاحتلال الأمريكي في قاعة قصر المؤتمرات بعد تدريباتهم الشاقة وسط انعدام الأمن والكهرباء وصعوبة التنقل. الذي يعرف مسيرة الفرقة وأسرارها خلال عقود كثيرة يعلم أن الظروف التي يعيشها عازفو وفنانو الفرقة ما بعد الحرب تمثل شعلة الأمل المستمرة بالنسبة إليهم، التي لم تنطفئ منذ زمن بعيد بإصرارهم وعزيمتهم للحفاظ على الفرقة في ظروف قد تكون أحداث 2003 ليست بالأمر الجديد عليها. تعد الفرقة السيمفونية الوطنية العراقية من أقدم الفرق السيمفونية في البلاد العربية، حيث كانت بدايتها في أربعينيات القرن الماضي، واستطاعت الفرقة السيمفونية الوطنية العراقية الاستمرار في عملها الموسيقي معتمدة على طاقمها من عازفين وقادة وعازفين منفردين على مختلف الآلات الموسيقية، وتقدم في منهاجها مقطوعات لمختلف العصور الموسيقية، فضلاً عن مقطوعات سيمفونية لمؤلفين عراقيين، وتتابع على قيادة الأوركسترا العديد من الأجانب المحترفين منذ تأسيسها من النمسا وبولونيا وألمانيا الشرقية وهنغاريا والاتحاد السوفيتي، كما تولى قيادتها عدد من الفنانين العراقيين كان من أبرزهم عبد الرزاق العزاوي ومحمد عثمان صديق ومحمد أمين عزت وكريم وصفي. يعني أكثر الفنانين، أكثر العازفين، هم أكثرهم يعني بجهد ذاتي، بتعب كل واحد، هو يعني حب للموسيقى وحب وكانت يعني هي ما بيها فد مورد جيد، يعني ما دعم مادي نقدر نقول قليل جدا، مع ذلك كانوا يعملون ويجون يشاركون وعندهم إمكانيات جيدة. العازفين تقريبا أكثرهم العراقيين أنا أشوفهم يعني عندهم إمكانيات جدا عالية. ولم تكن مسيرة الفرقة السيمفونية الوطنية العراقية مثالية مقارنة بالفرق السيمفونية لبقية دول العالم، حيث كانت مسيرتها تواجه دائما المصاعب بسبب ما كانت عليه ظروف العراق غير المستقرة سياسيا واجتماعيا في مختلف الأزمان منذ بداية تكوين الفرقة وإلى يومنا هذا، حيث كانت البلاد في تغير سياسي مستمر، مما صعب عملية بناء قاعدة موسيقية قوية لتطور الثقافة الموسيقية في العراق إلى مستويات عالمية. فما هي العقبات التي واجهت الفرقة؟ وهل استطاعت الصمود والتطور؟ وما كان موقف الحكومات المتتالية منها؟ وماذا كان مصير عازفيها؟ للتمعن أكثر حول خفايا وأسرار الفرقة السيمفونية الوطنية العراقية، يتحتم أولاً أن نتعرف على الثقافة الموسيقية في المجتمعات العراقية، ولاستيعاب ذلك يتوجب الاطلاع بشكل سريع على تاريخ الموسيقى في العراق القديم.
أثبت التاريخ اعتماداً على الشواهد والمادة الأثرية من كتابات مسمارية ووجود آلات موسيقية أصلية قديمة ورسوم منقوشة للحياة الموسيقية في وادي الرافدين أن العراق كان مركزاً مهماً ورئيساً من مراكز الحضارة والموسيقى في العالم القديم، حيث قام العراقيون القدماء من السومريين والبابليين والآشوريين وغيرهم بابتكار واستعمال 95 آلة موسيقية تتضمن آلات إيقاعية ووترية وهوائية صنعت من مواد مختلفة مثل الخشب، القصب، الجلد، النحاس والبرونز، مثل الكنارة والجنق والناي والمضارب الرنانة والصنوج اليدوية والأجراس. انتشرت هذه الابتكارات واقتبستها الكثير من الأقطار ومن ضمنها حضارة وادي النيل. كما كانت الموسيقى تستعمل في مناسبات مختلفة مصاحبة للمصارعة السومرية في حوالي 2600 قبل الميلاد، وأيضا للمشاركة في الاحتفالات والأعياد والمناسبات العامة وفي المناسبات الدينية وفي احتفالات النصر على الأعداء ودفن الموتى. وأثبتت التنقيبات أن العراق القديم قبل أكثر من 4650 سنة كان سباقاً في تعليم الثقافة الموسيقية عن طريق المدارس الموسيقية، وهو ما افتقدته الثقافة الموسيقية في العراق بشكل عام في قرون ما قبل القرن العشرين، تحديداً في العهد العثماني وإلى يومنا هذا. من 600 سنة ماضية عهد العثماني كله معارك وقتل وفيضانات وما أدري شنو إلى آخره. وأنا شفت جدي يلا ذاك الوقت يعني هو مسكين دشداشته مشقوقة وقاعد لي بالكوخ أو عنده بيت أو كذا ولا إلى آخره. زين ما عنده ذيك الحصانة الثقافية اللي يودي ابنه المدرسة، لأنه ما عندك مدرسة تربيه. حتى إذا تربي من يربي ابن جيرانك اللي متخرج من مدرسة يمكن يراد له هواية تعليم. ولهذا ما عندنا وحدة ثقافية احنا مع الأسف. كما كان للعراقيين القدماء الفضل في ابتداع التدوين الموسيقي، حيث تم العثور على نصوص مسمارية في نفر وأور وآشور، والتي قدمت الدليل الواضح على أن سكان العراق القدامى قد سبقوا الإغريق بأكثر من 1000 سنة في التدوين الموسيقي. النوتة. العديد من الآلات المبتكرة في ذلك الزمان قد استمرت وتطورت إلى وقتنا الحاضر. الناي أصبح فلوت، الهارب موجود، طلعوا البيانو، طلعوا الآلات المتقدمة هذه كلها، والآلات الهوائية على سعتها. ونشوف كان سابقا عندنا بالآثار بوق يستعمل الإنسان القديم، سووا بوق على كل الأصوات، الباص والتينور والسوبرانو، ترومبون، تيوبا، فهذه كلها حتى تترجم أحاسيس متنوعة. وكان العود ابتكاراً عراقياً قديماً في العصر الأكدي قبل أكثر من 4330 سنة، ومنه اقتبسته في العصور اللاحقة الكثير من الأقطار المجاورة والقريبة،
ثم انتقل إلى الأندلس وأوروبا لغاية انتشار البيانو والجيتار. ولا ننسى التطور الموسيقي الذي حصل في العصر العباسي إلى حين النهضة الموسيقية الأوروبية في القرن السادس عشر. كانت بداية الفرقة السيمفونية الوطنية العراقية في العصر الملكي، حين كان العراق ملكياً بأول تشكيل لها في عام 1941 عن طريق مجموعة من طلاب وأساتذة معهد الفنون الجميلة في بغداد، حيث تم تقديم أول فرقة ضمن معهد الفنون الجميلة أقيمت على حدائق الكلية الطبية الملكية العراقية بقيادة حنا بطرس، وهو أستاذ عراقي متخصص في الموسيقى الهوائية. كان له دور في تأسيس المعهد الموسيقي عام 1936 الذي تكونت فيه نواة الفرقة السيمفونية، حيث تغير اسمه فيما بعد إلى معهد الفنون الجميلة. والله إحنا كنا طلاب بالمعهد. أنا دق فيولا لأن أنا كنت قبل ما أروح لفرنسا كنت أعزف عدة سنوات فيولا وحدي، وكان أكو طلاب، فكنا نجتمع ونسوي يعني عزف، مو حفلات، عزف تهيؤ بلي. فشوية شوية اتطورت بالمعهد. جاء حنا بطرس أخذ القيادة، هو قام يقودها. استمرت الفرقة بالعمل بشكل فخري بعد العام 1948 ضمن جمعية بغداد الفيلهارمونيك، التي احتضنت فرقة بغداد الفيلهارمونيك المؤلفة من أساتذة وطلبة معهد الفنون الجميلة وعناصر من موسيقى الجيش ومؤسسات أخرى، وقام بقيادتها أستاذ الكمان ساندو ألبو حتى عام 1956. في الحقيقة هو هذا الأستاذ الكبير ساندو ألبو كان يعزف دبل فايلين كونشيرتو مع الباخ وإلى آخره، فكان يجمعنا إحنا اللي نعرف موسيقى يعني متعلمين هسه، فنعزف له لكومبانيمنت بالأوركسترا وهو يعزف السولو. يعني كان الهدف أنه نسوي موسيقى. بعدين هاي المسألة تطورت، قاموا يجونا من الخارج بعض العازفين الجيدين واجتمعوا معنا، وقسم منهم دكاترة، قسم منهم يشتغلون بالنفط، قسم منهم أجانب، قسم منهم كذا. فاجتمعنا حوالي 30-40 واحد، كونا فرقة سيمفونية. فقالوا احنا لازم نسميها هذه في الهارمونيك، فصارت بغداد في الهارمونيك. ايش تطورت القضية. بعدين أخذنا إجازة من وزارة الداخلية، فصارت بغداد في الهارمونيك صورة رسمية. بغداد للفيلهارمونيك هي سبب تأسيس الفرقة السيمفونية. كنا إذا ما نشترك بهاي الجمعية ما إلنا حق أن نعزف، وهي كانوا هم محتاجين، لكن طلع الدعاية أنه ما كان إلنا حق نعزف، وكانوا أجانب ويانا.
في 14 من تموز عام 1958 قام عبد الكريم قاسم بقيادة ثورة قلب بها نظام الحكم الملكي إلى الجمهوري، وحكم البلاد ما يقارب 4 سنوات والنصف، وهو عسكري عراقي يعرف بوطنيته وحبه للطبقات الفقيرة التي كان ينتمي إليها. تم إعدامه دون تحقيق ومن خلال محكمة صورية عاجلة في دار الإذاعة والتلفزيون في بغداد يوم 9 من شباط عام 1963 إثر انقلاب عسكري قام به البعثيون والقوميون. وبالرغم من قصر مدة حكم عبد الكريم قاسم، لكنه استطاع أن يعمل الكثير من الإنجازات في مجالات الحياة والعمران، وبدت معالم حياة زاخرة تظهر للعيان في وقتها من مستشفيات وملاعب كرة قدم وبناء وتوزيع الدور السكنية للمواطنين، كما كان أيضا مهتما بالتعليم والثقافة، حيث بنيت في عهده قاعة الرباط التي كانت المسرح الرئيس لعروض الفرقة السيمفونية لسنوات عديدة وإلى يومنا هذا. وفي خلال فترة حكمه، وتحديدا في عام 1959، جرى اعتبار الفرقة السيمفونية الوطنية العراقية فرقة رسمية للدولة. لما جاء عبد الكريم قاسم أراد أن يأخذ هذه الفرقة ويسويها للدولة، فذهبها إلى وزارة الإرشاد في ذلك الوقت. فوزارة الإرشاد بنت الشغلة، وكانوا أكو جماعة ظاهر شوية عندهم ثقافة موسيقية وعندهم ثقافة بالفنون التشكيلية والمسرح وإلى آخره. فالمسألة لحقت أنه تصير أوركسترا للدولة يعني بصورة مضبوطة زين، وقاموا ينطونا 10 دنانير كخرجية. 10 دنانير ذاك الزمان يمكن ما أدري قاعد تعادل هسه. وبدت الفرقة السيمفونية التمارين، وقدمت أول حفلة بحدود بداية سنة 60، وكانت حفلة ناجحة. وقدمنا بذاك الوقت السيمفونية الثامنة اللي هي لشوبرت، مؤلف شوبرت، يسموها السيمفونية الناقصة. استمرت الفرقة في تقديم حفلاتها الناجحة منذ تأسيسها رسمياً في 1959، مرورا بعام 1962، حيث قدمت أولى نشاطاتها المتكاملة في تلك السنة بمناسبة احتفالات الذكرى الألفية لمدينة بغداد، حيث كان أول قائد رسمي لها هو الألماني سيغفريد شتولته. وفي عام 1963 حصلت المفاجأة غير المتوقعة حين تحول نظام الحكم بيد البعثيين والقوميين بعد الإطاحة بعبد الكريم قاسم، حيث جرى تغيير وزاري تم بموجبه تعيين إسماعيل العارف وزيراً للإرشاد. ولم يكن ذلك الرجل مقتنعاً بجدوى وجود الفرقة السيمفونية، كونها تقدم ثقافة أجنبية لا تخدم قضية الشعب حسب رأيه، لذلك قرر تجميد عملها بدون سابق إنذار،
وحين تساءل بعض أعضاء اللجنة الإدارية للفرقة حول السبب، أتى الرد على أن الفرقة السيمفونية التي عملت لما يقرب من عقدين من الزمن بشكل فخري بدون رواتب يمكنها أن تعود ثانية للعمل المجاني الفخري دون الحاجة لدعم وزاري. وهكذا استمرت الفرقة بإقامة التدريبات على نفقتها الخاصة، مرة في بيت منذر جميل حافظ، ومرة أخرى في مكان آخر. ولم تكن صدمة إهمال الفرقة السيمفونية هي الوحيدة في فترة الستينيات، حيثما إن مضت سنتان على تملص وزارة الإرشاد من الفرقة وتركها تعمل بشكل فخري، حتى قررت حكومة ناجي طالب بشخص وزيرها للإرشاد دريد الدملوجي في العام 1965 باستصدار قرار يقول فيه: بناء على مقتضيات المصلحة العامة، فقد تقرر إلغاء الفرقة السيمفونية الوطنية العراقية، حيث تم وقفها نهائيا. توقف عمل الفرقة السيمفونية، بقينا احنا العازفين كنا نلتقي في بيت أحد زملائنا وهو الأستاذ منذر جميل حافظ، في بيته اللي هو الآن المركز الثقافي الفرنسي، نفس المركز الثقافي الفرنسي العشر، مو هذا البيت اللي هو قاعد به. هناك بيت أهله، كان بيت والده ووالدته، فنروح هناك عندهم مساحة جيدة ونقعد نتمرن بيناتنا، نتمرن كفرقة في 30 واحد 25 واحد. أستاذ فكري حتى ست أجنس اشتغلت ويانا كقيادة، فد كم تمرين، وظلينا هالشكل إلى أن تغيرت الظروف. في 17 من تموز عام 1968 تسلم أحمد حسن البكر الرئاسة مع نائبه صدام حسين. اكو مسؤولين اللي هو يحب عمل الفرقة ويتابعها ويشعر بأهميتها، وهذول مشكلتهم شنو؟ انه كلهم غير محترفين، هواة. قسم عندنا سواق سيارة تاكسي، قسم عندنا يصلحون صوبات، قسم عندنا يبيعون بيبسي كولا، كولا. الأغاني التراثية العراقية، وأصريت على أن تدخل الخشبة، هذه الآلة الجميلة العراقية التراثية، مع الإيقاع مع الرق، فكانت محاولة جميلة جدا أشادوا بها زملائي. حماية لشكل وحضارة مدينة بغداد بعد أن استقروا في بغداد في بيوت من الطين أو من سعف الأشجار آنذاك، أثرت بدورها على الثقافة الموسيقية في بغداد بشكل عام، كما سنشاهد ذلك لاحقا.